خوتي العزاز، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وما خصكم خير. اخياتي، فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم فاطمة الزهراء. اليوم كما كتشوفوا ها انتم، زكريا دور وجهك لهنا لعندنا. نتوما شوفوا لي راكبه مع بابا على ال moto، نتوما وزكريا وامنيه، وآية راه راكبه، آية راكبه قدام باباها. واليوم اخوتي العزاز رحنا معروضين الا كتب الله، وبغيت نشارك معكم العرضة ديالي فين غادا وعند من غادا. الله يخليكم ليا وبقاو معايا على الفيديو حتى النهاية ديالها ان شاء الله. هي جالسة حدا باباها من قدام، ياك آية؟ زكريا وامنيه دايرهم بيناتنا، وقولوا لي اخوتي العيد والناس تتعارض. والله الا اخوتي العزاز هاد الناس اللي غادي عندهم انا راهم زعما شحال هادي ما مشيت عندهم، وعاد كتاب تلاقينا وهضرنا وغنمشي عندهم ان شاء الله يا ربي الحبيب. الله يخليكم ليا. وآية كدير لكم bye bye. شزيت انا خياتي، الدنيا غزاله مع الطريق ما شاء الله. راني غنتلاقى الوالدة ديالي حتى هي تما، والجاره ديالنا اللي كنتو كتشوفوها معايا دائما في الفيديوهات، غير الوجه ديالها ما كيبانش، هي تكون معنا ان شاء الله، ومرت خويا. المهم مجموعين كاملين ان شاء الله وغنمشيو. ودابا غنتلاقى انا وياهم وغنشارك معكم ان شاء الله المشية ديالنا مع الوالدة ومرت خويا، وكنا غنشوفونا مع بعضياتنا ان شاء الله يا ربي. وتابعوني وبقاو معايا الفيديو حتى النهاية ديالو ان شاء الله. انتم اخياتي العزاز، دابا تلاقيت الوالدة ديالي وجينا عند الناس ديالنا اللي قلت لكم راني غادا عندهم. ايوا راهم مساكن كيوجدوا كاسكروط اللي قسم الله اخياتي العزاز، ويسمحوا لنا على العذاب عذبناهم اخياتي معانا. ايوا الكريمة مينه. السلام عليكم اخوتي المشاهدين، كي دايرين؟ شوية لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ نبغيكم تكونوا غير على خير وبخير. مبروك عواشركم، تعيدوا ان شاء الله بالصحة والسلامة. ودابا حنا جينا عند اختنا وحبيبتنا، وحنا جينا عندها نشوفوها، وهذا الشيء ما كان. نوض آية، جلسي نيشان، هضري مع المشاهدين. هضري مجهد. هيك وانتم اخياتي راه وجدوا لنا اللي قسم الله. انتم دابا كسكروط ديالنا راه كيوجدوا مساكن، ويسمحوا لنا على العذاب. كنا نحطو هادشي. بكم. ربي يخليك، الله يترحم بك الجنة إن شاء الله. والله يخليكم لينا اخياتي العزاز. كما قلت لكم اي حاجة كنتشاركها معكم، كنخبعوا على خوتنا حتى شي حاجة. وسمحوا لنا خوتي ما نطولش عليكم في الفيديو، وهذا هو خوتي، وبقاو معايا حتى النهاية ديالو ان شاء الله. العزاز بعد ما مشينا عند الجواد بحال وجهكم، جبت دابا زكريا نحسن له. ها انتم راه عند الكوافور اخياتي العزاز، ضروري راكم عارفين هما كيديروا داك الشعكاكه وداك الغفاله، كيوليو ما كيبقاش يبان لهم الوجه ديالهم. ودابا جبت اخوتي نحسن له شعره. انتم راه عند الكوافور اخوتي، صافي خرجنا من عند الجواد بحال وجهكم، صافي دوزت عند كوافور اخوتي العزاز نحسن له، وشريت قصيعه وشريت طوايجين اخياتي العزاز، وما شاركتهمش معاكم، دابا نشاركهم معاكم ان شاء الله. الله يخليكم لينا. زكريا شنو كدير ولدي؟ ها تتحسن؟ نتحسن ماما تيقول. وانتم اخياتي معايا حتى نهاية الفيديو ان شاء الله. الصحة والراحة ولدي، الصحة والراحة. زكريا كيدير حسانه زوينة. انتم اخياتي العزاز، هاي كيدير الشيشوار هو. هاي الصحة والراحة. هذا جايز. دير له الثمن اخويا. شوف انتم اخوتي العزاز، هو حسن ولا واعر وبوغوس. شوف يا ولدي عندك الطيح. شوف يا زكريا، شتي جيتي زوين. الله يعطيك الصحة. امين، الله يرحم الوالدين. اجا زكريا عاي امنية انت نحسنوا لك، نديرك زن في راسك. تلعت ان شاء الله. الله يخليك صحتك. شكرا وليد. يلا خوتي العزاز، هانتوما شفتوا معايا حسن زكريا. اجي وانتم اخياتي العزاز زكريا حسن. اجي. وانتم زكريا وامنيه وحتى ايه راه معانا خياتي العزاز. ها انتم دابا حنا صافي حسنا له وغنمشيو ان شاء الله، ياك ولدي؟ وطلق الصفيط ما ولدي الحبيب. يلا زيد نمشيو بحالنا، يلا زيد. والله يخلي لكم حتى نتوما ربي وليداتكم اخياتي العزاز، واي حاجة كنديرها كنتشاركها معاكم. وانتم اخوتي العزاز كما شفتوا معايا حسنت لولدي وجيت بت عند الوالدة ديالي، واليوم ان شاء الله ايه راه صافي شدت العطلة اخوتي ديال المدرسة، وجيت معاها باش نسول الاساتذة واش يمكن لي صافي تمشي معايا للعربية، وقالوا لي يمكن لك تديها. ودابا هاد القليليش اخوتي راه كانت عند ايه هنا في المدينة، بحال دابا كدور مع الميمه ديالها ولا شي واحد في خوالها كتجمع هنا داك الشيء. ودابا اخوتي العزاز اختكم فاطمة زهره غتحلها ان شاء الله، ولا لقيت فيها شي بركة عزاز نشري لها ان شاء الله شي حويجه بهذا الثمن، هاد الفلوس اللي هنلقى في هاد القلوشه. بسم الله. عندها والو هنا يا ماما. واو الفلوس. واجلس يا زكريا. بسم الله. هذه ماشي. 20 درهم، هذه 10 دراهم. ما هيش حتى حاجة حتى واحد. هذه 400 بوحدة، هذه 10 دراهم. يلا وبلاتي بلاتي أمنية. ما أتسوق. 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 5 1 2 3 5 5. عاين عاين يا بنتي. هادي عندها هنا، هادي 400، هادو 200 وهاد 600، هادي 800، هادي 1000 ريال، عندها 50 1000 1300 1360 ريال. تبارك الله. تبارك الله، 1360 ريال. المهم اخياتي العزاز هاد الفليسات ان شاء الله نجمعهم دابا، والله يخلي لكم حتى نتوما صحيحتكم ويخليكم لينا ويطول ربي في عمركم يا ربي. وها انتم اخياتي هادي هي القليشه د ايه كانت فيها 500 15 100 13 160 ريال، 13 و60. برافو عليك آية. مزيان اخوتي الوليدات يتعلموا يوفروا ويتعلموا يجمعوا في القليليشات ديالهم، وهاد القضية هادي راه زوينة. وحتى حنا الكبار الانسان اخوتي يشري وحيده ويبقى يلوح فيها دائما، يلوح فيها يلوح فيها ويجي واحد مش النهار نخليها يحتاج. لك، نخليها هادي ما تخليها ندير فيها ايوا ما الفلوس. تسخياش بيها. المهم دابا شيك وحده. المهم هذه هي خوتي قيليشه بنتي، عمرتها، ونتمنى من الله هادشي يخليكم ليا وبقاو معايا على الفيديو.